جنيه ما هينش انا كرامتي، عالدب فوق محدد اقامتي، ركب بتخبط من قيمة عظمتي. رصيد الحب زيرو قلبي مش هضبه، بعد ما لعبوا بيا وفيا دول خربوا، قال يعني ممكن احن لما يقربوا، من بكره سيستم الجحود اسطبه والبعيد هقربه والجديد هجربه، خصم انا هستصغره. مفيش حد سلك معايا في اي حكايه، كلها بتخيب وصحصح ووعي لكل الافاعي، ودراع الزميل والشيء للخصم اللي